السلام عليكم. مرحبا بكم معايا في هذا الدرس جديد. نتمنى تكونوا على خير وتكونوا إن شاء الله العائلة ديالكم كلشي على خير. غادي ندير واحد التمرين في الوورد سميتو exercice invitation. إذا دعوة غادي نديروها bien présentée sur le programme Word. Donc غادي نديرو un petit rappel pour les mises en forme اللي كنا ديجا درناهم آخر مرة، وغنديرو شي لي زوتي جدادين باش نكملو في النطاق ديال traitement de texte. D'accord. على بركة الله غادي نبداو أول عملية اللي غنديروها في هذا الدرس هذا هي خصنا نفتحو لو بروغرام وورد و taper le texte d'invitation. دونك كما كتشوفوا هذا هو لو تكست اللي غادي نخدم به. دونك لو تكست كيتكون من 8 ديال لي باراغراف. دونك كاين طونجي لو، فين ما كترجع السطر هنا كتسالي فقرة طونجي لو هو البروميي باراغراف. باش نعطيكم هاد لي ريفيرونس هادو باش تعرفوا تجاوبوا عليهم في الأسئلة. Donc, le premier paragraphe, c'est Tangez-le. Deuxième paragraphe, c'est à l'attention de Madame Fatima Sadri. Troisième paragraphe, l'adresse Katseli Faraba. Quatrième paragraphe, il y a le paragraphe du téléphone. Cinquième paragraphe, il y a objet invitation. Sixième paragraphe, تبدأ من New Max Dev كتسالي حتى sur. Septième paragraphe, il y a la déontologie et le civisme. و huitième paragraphe يعني آخر فقرة غتكون هي la direction. إذا على بركة الله غادي نبداو. إذا بعد ما كتبنا لو تكست غادي نشوفوا الأسئلة اللي عندنا في هذا التمرين. إذا المرحلة الثانية سي لا ميز اون فورم دو تكست. بالنسبة لا ميز اون فورم دو تكست راه كتنقسم على جميع الفقرات، عندي 8 الفقرات. بالنسبة للبروميي باراغراف دونك طالب ليا نجاوبوا على هاد on va appliquer ces mises en forme على هذاك لو بروميي باراغراف. دونك عندي لا بوليس 13 نورمال، la taille 12, le style gras, alignement à droite, espacement avant de 36 points et après de 48 points. إذا نشوفوا هادشي كامل في التطبيق. إذا غادي نمشيو نعاودو نرجعو لميكروسوفت وورد باش نخدمو انصامبل باش تشوفوا معايا العملية. إذا أول عملية اللي غنبداو بها باش نجاوبو على السؤال الأول غادي نسيليكسيونيو البروميي باراغراف. دونك غادي نحاول نجي لا ريغل نمشي لا مارج غوش يعني الهامش الأيسر devant la première ligne يعني طونجي لو. غادي نكليكي كنلاحظ هي الفقرة سيليكسيونات. إذا غنمشي لونغلي أكوي لو غروب بوليس. دونك هادشي كامل كاينه في هاد الجروب هذا. إذا غنبداو بلا بوليس، غنكليكيو في لا ليست اللي مكتوب فيها كاليبري، غادي نختارو لا بوليس تايمز نيو رومان. دونك غادي ننتقل عاوتاني حدا واحد لا ليست فيها لا تاي فيها 11، غادي نشونجيها 12. لو ستيل غرا يعني غنغلط شي شويه الكتابه، غنكليكي سور جي. دونك كتلاحظوا ان لو باراغراف رجع طبقات في هذه الفورمه هذه. لالينيومون ادروات المقصود بها يعني لا بوزيسيون ديال لو تكست في لا لين. اذا نحاول دونك غادي نمشي لو جروب باراغراف دوزيام جروب اللي حدا بوليس. دونك عندي 4 ديال لي زالينيومون. لو تروازيام دونك عندي الاول سي ا غوش، الثاني سي سونطري، والثالث سي ا دروات اليني ا دروات. كنكليكي على هذا البوطون كنلاحظ ان الفقره انتقلت جهه اليمين. وبالنسبه ليسباسمون افون اي ابري
فين كنلقاهم غادي نوريكم دو ميثود اللي عجباتكم كيفكم تخدموا بها. دونك سوا اون يوتيليز لا سويت ديال لو جروب باراغراف، لان لو جروب باراغراف فيه واحد التتمه، واحد لا بتيت فلاش صغيره كنكليكي فيها باش كنافيشي هاد لا بواط دو ديالوغ. لا بواط دو ديالوغ فيها بليزيور بارامتر. الوغ بالنسبه لا بارتي ديال espacement، la partie d'espacement غادي تلاحظوا فيها avant et après. les mesures هنا كيتحسبوا بالوحده ديال البوان. اذا جو بو ميتر par exemple بالنسبه لافون غادي ندير 36، وبالنسبه لابري غادي ندير فيه 48. يمكن ليا نكتبها بلا ما نكليكي على هاد لي فلاش هادو. دونك نكتب ديريكتومون 36، ماشي ضروري نكتب حتى باردون ما عنديش 36 مي سي 48. دونك انا درت هنا 48 اي جو كليك سور اوكي. كنلاحظ ها هو تزاد ليا ليسباسمون، يعني المسافه اللي كتكون ما بين لي باراغراف. دونك عندي اسباسمون اللي قبل اللي كنسمو افون، و ابري هو اللي من بعد. ممكن نلغي العمليه بهاد لا فلاش دو روتور اللي كاينه في لو كوان غوش سوبيريور. دونك يمكن نستعمل بلونغلي الرابع هو لونغلي ديسبوزيسيون. دونك هنا كاينه ديجا عندي le groupe paragraphe fait espacement. Alors je peux mettre ici, donc je vais mettre 36 ou après غادي ندير 48. لاحظتوا معايا le changement ديال les distances ديال l'espacement. اذا ندوزو للسؤال الاخر باش نكملوا التمرين. اذا السؤال حتى هو توجور في لا ميز ان فورم. deuxième, troisième et quatrième paragraphe. Les trois paragraphes غادي نطبقوا فيهم هاد الفورما هادي. donc police Verdana, la taille 14, le style gras, retrait à gauche de 2 cm, espacement après de 0 point. إذا تقريبا بحال الاخرين صف بحال السؤال اللي قبل، صف كاينه الغوتري ا غوش. الغوتري ا غوش يعني هو لو ديكالاج ديال لو تكست او نيفو، يعني افون لو تكست، يعني قبل من النص بالجهه ديال اليسار غادي ديكالا، يعني غادي يتحرك في الجهه ديال اليسار، يتحرك بمسافه ديال 2 سنتيمتر. اذا على بركه الله ندوزو التطبيق في مايكروسوفت وورد. اذا غادي نسيليكسيونيو لي 3 باراغراف. دونك كتبدا من à l'attention jusqu'à téléphone. هاد لي 3 باراغراف غادي نطبقوا فيهم هاد الاسئله. اذا نبداو نرجعوا لونغلي اكوي. نبداو بلا بوليس، غنمشيو لا ليست في الجروب بوليس باردون. كاينه لا ليست اللي مكتوب فيها كاليبري، غادي نقلبوا على لا بوليس فيردانا. في حاله ما لقيتيش فيردانا غادي يمكن لك تكتبها هنا الفوق، يعني في هاد لا زون اللي مكتوب فيها كاليبري يمكن لي نكتب الحروف الاولى هي طلعت ليا بلا ما نكملها، كنفاليدي بونطري. دونك ها هو تشونجا لا بوليس، يعني الخط تشونجا. دونك غندوز لا تاي. دونك لا تاي غادي نشونجيه 11 باغ 14. ممكن نستعن عاوتاني حتى بهاد لي بوطون هادو اللي حدا لا تاي. كاينه ا كبيره و ا صغيره. دونك كاينه وحده كتاوغمونطي، ا كبيره كتاوغمونطي لا تاي، و ا صغيره كديميني لا تاي، يعني كتنقص من لا تاي. اذا كيمشي كينقص. دونك جو بو اوغمونطي ou bien diminuer من هاد لي دو بوطون. السؤال اللي موراه لو ستيل غا غادي نكليكي سور جي باش نغلط شويه كتابه. الغوتري ا غوش، بالنسبه للغوتري ا غوش يمكن نستعن بطريقه سهله، نستعن بلونغلي ديسبوزيسيون. الوغ بالنسبه للناس اللي كيخدموا بالوورد 2010 وما تحت، يعني 2007 او 2010، دونك هاد لونغلي ديسبوزيسيون كيكون عنده الاسم ديالو سميتو ميزون باج. دونك اللي تيخدم في الوورد 2010 ولا 2007 يمكن ما يلقاش هذا الاسم ديسبوزيسيون، دونك غيلقى بلاصتو ميزون باج. دونك هنا كاينه ديجا غوتري ا غوش. الوغ غوتري ا غوش غادي ندير مثلا لا ديستانس 2 سنتيمتر. غادي كليكي هنا الوسط ونكتب ديريكتومون 2. الوغ جو فاليد بار اونتري. كنلاحظ ها هو ديكالا ليا لو تكست
تحرك ليا من الجهه اليسار مسافه ديال 2 سنتيمتر. دونك بقى لي السؤال الاخر هو ليسباسمون ابري. دونك توجور في نفس لونغلي ديسبوزيسيون كاين عاوتاني لو بارامتر اسباسمون في افون ابري. دونك بالنسبه لينا حنا جو مانتيريس اونيكمون ابري غادي نشونجي 10 بار 0. جو فاليد بار اونتري. كنلاحظ نقصت او سوبريميت هاد ليسباسمون اللي كاين ما بين لي 3 باراغراف. رجعوا هاد لي 3 باراغراف اتاشي. سي بيان. دوزو سؤال اخر. سؤال غيطبق للسانكيام باراغراف. عندنا 3 ديال لي فورما. دونك غادي تشوفوا 3 ديال لي فورما ولا بليزيور فورما. دونك نورمال ماشي 3 اكثر. دونك عندنا البوليس اريال بلاك la taille 14 pardon la taille 20 soulignement en pointillé, couleur de soulignement en vert, la couleur de police en bleu. من بعد غندوزو l'alignement au centre, espacement avant et après de 64 points. Bordure, غنطبقوا البوردور. هنا البوردور المقصود هو l'encadrement. بالنسبه للبوردور غيكون فيها لو تيب encadrement, largeur يعني هو l'épaisseur يعني السمك ديال الاطار و 2 1/4 يعني 2/4 et la couleur en bleu par exemple la couleur ديال bordure en bleu et la trame de fond en vert d'eau. يمكن تاخذ اي كولور دو ترام. بالنسبه لا ترام هو لا كولور دو رومبليساج يعني غنعمروا الاطار بواحد اللون مثلا اختاريت مثلا فير دو. بعد غادي نابليكيو لو روتري ا غوش et à droite de 3,5 سنتيمتر. على بركه الله نجاوبوا على هذه الاسئله. نمشيو لميكروسوفت وورد. اذا غادي نسيليكسيوني السانكيام باراغراف يعني اوبجي انفيتاسيون. دونك غنمشي لونغلي اكوي وغادي نبدا بلا بوليس. هنا سي اريال بلاك. غنكليكي في لا ليست ديال كاليبري غادي نختار اريال بلاك. غادي نطبق عاوتاني لا تاي 20. نمشي لا تاي نختار 20. سولينيومون. الوغ بالنسبه للسولينيومون اون بوانتي اذا غنسطر عليها بالنقط بخط منقط. غنكليكي سور لا فليش ديال اس اللي كاينه في الجروب بوليس. دونك هنا كيعطيني بزاف ديال لي سولينيومون او بزاف ديال لي تري. غادي نختار بوانتي. جو كوا هو الترتيب هو الرابع. دونك لا كولور دو سولينيومون اون فير يعني لا كولور فيرت. اذا كنرجع عاوتاني لا فليش ديال اس البوطون اللي كاين حدا اس فليش ديال اس كنلقى عاوتاني كولور دو سولينيومون ونختار لا كولور اللي عطاتني هي فير. دونك كنلاحظ ها هو طبق ليا لا سولينيومون بوانتي اللون ديالو خضر. La couleur de police en bleu مقصود بها la couleur de texte. إذا غنمشي لا فليش. هنا عندي لو بوطون A في الجروب بوليس لا فليش ديالو كنختار اللون الازرق باغ اكزومبل هو هذا. نختار هاد لا كولور هادي. إذا أنا طبقت سؤال الفورمه الأولى. ندوز السؤال التالي هو l'alignement au centre. غنحاول نسونطري لو تكست نجيبو الوسط بوزيسيون في الوسط. دونك نمشي لو جروب باراغراف. جي ديجا بوطون سونطري هو الثاني. دونك هي تسونطرات ليا. espacement avant et après 64 points. المسافه ديالو 54 بوان. يمكن نستعن بلونغلي ديسبوزيسيون حيت ساهل. تمشي لونغلي ديسبوزيسيون عندي l'espacement avant. دونك غنحاول augmenter les distances. هنا avant غندير 64 حتى بالنسبه لابري غادي ندير 64. نلاحظ الاسباسمون كبر ما بين فقرات. الوغ غننتقل للبوردور. الوغ بالنسبه للبوردور غنرجع لونغلي اكوي.
Alors, le groupe paragraphe, qui a bouton bordure, ولكن تنكليكي في لا فلاش كتعطيني اون ليست ديرولونت كنختار اخر اختيار في لا ليست هي بوردور اي ترام. Alors, ما اختاريت بوردور اي ترام خرجت لي لا فenêtre او بيان لا بوîte دو ديالوج ديال بوردور اي ترام. بروميير اونغلي اللي فيها هو بوردور دونك ما نشونجيش كنمشي لو تيب انكادرومون كنختار انكادرومون لو ستيل تنجي هنا كنلقى بزاف لي ستيل يمكن لي نهبط هنا بالبار دو ديفيلمون ولا لاسانسور نختار مثلا هذا دونك هو تراسا ليا هنا لا كولور باغ اكزومبل لا كولور بلو غنختار في لا ليست ديال الكولور نختار بلو باغ اكزومبل هذا pour largeur يعني l'épaisseur الغلاظه ديال لو تري غادي نختار دو ان كار plus une trame de fond بالنسبه للترام دو فون ننتقل لونغلي ثالث toujours bordure et trame. Alors هنا ممكن اكتيفي ترام دو فون كتخرج ليا واحد لا ليست فيها remplissage aucune couleur كنشونجيها لو فيردو جو كوا هو هذا اي واحد في هادو نختار هذا مثلا دونك كيبان لي هنا لابيرسو ديالو ومن بعد كنكليكي سور اوكي كنلاحظ طبقت هاد جوج عمليات او جوج ديال لي فورما في نفس الوقت طبقت بوردور وفي نفس الوقت لا ترام. بالنسبه لا ترام ممكن نخدم انا كنت نخدم غير بلا ترام سامبل كي نستعمل هاد لو بوطون بود بانتورز اللي كاينه في لو جروب باراغراف واحد لا فليش راه ديجا حدا سميتها ترام دو فون دونك من هنا يمكن لي نختار اون اوتر كولور كتلاحظ هو تلاحظوا بانه هو شونجا ليا لا كولور ممكن نختار نرجع لهذاك اللون اللي اختاريت قبيله. داكور قال لي اخر سؤال في هذا التمرين هي غوتري ا غوش اي ا دروات غوتري ا غوش ا دروات علاش غنحتاجو غوتري ا غوش اي ا دروات غنحتاجو باش نقص لارجور ديال لا بوردور. الا كتشوفوا الاطار كبير شويه في العرض واخد مساحه كبيره اذا غادي نقص من العرض ديالو. اذا نرجع لونغلي disposition vous avez ici retrait à gauche et à droite نحاول augmenter les retraits بالنسبه للسؤال انا طالب 3.5 حتى بالنسبه لادروات 3.5 الوغ خصهم يكونوا قادين بحال اغوش بحال ادروات باش يجيني الاطار في الوسط او لو تكست يبان في لو سونتر. دونك هاد الميزور هادي انا غير ناخذها يمكنك تاخذ قل او اكثر المهم انا اختاريت 3.5 فيهم جوج هو الاطار ديالي هو صغار. اذا كتلاحظوا حنا جاوبنا على الاسئله كامله. اذا ندوزو لسؤال اخر ان شاء الله. السؤال غيطبق عاوتاني بو لو 6e باراغراف police times new roman la taille 16 le style gras italique alignement justifié espacement avant et après de 24 points interligne 1 de 1,5. اذا حنا في نفس الوقت غنطبقوا هاد لي فورما وغنشرحوها في البروغرام الوورد. اذا ننتقلوا لميكروسوفت وورد باش نجاوبوا على هاد الاسئله. اذا غادي نسيليكسيوني لو 6e باراغراف دونك هي اللي كتبدا بنيو ماكس ديف كنحاول نسيليكسيونيها جوسكا سور نمشيو لونغلي اكوي نختاروا لا بوليس ديالنا تايمز نيو رومون من هاد لا ليست كاليبري لا تاي 16 alors on applique le style gras italique on clique sur G ou I italique يعطي واحد ليفي شويه انكليني يعني بحال الايميل تكست كيرقق وكيميل. دونك alignement justifié كاينه هنا في الجروب باراغراف هو لو 4e alignement دونك عندي هنا حدا ادروات اليني ادروات نسبه جوستيفيي الغرض ديالها هي كتقصى كيجي لو تكست واخد المساحه من لي مارش يعني قد سورتو لي لين دونك لي لين تياخذوا نفس الطول من الهامش الايسر الى الهامش الايمن. الوغ غنختار جوستيفيي الاولى
L'espacement avant et après de 24 points, c'est la même chose. يمكن نبدل العملية ما نمشيش للديسبوزيسيون نمشي نستعمل طريقة أخرى نكليكي بالبوطون دروا بالكليك دروا في وسط لا سيليكسيون ونختار لا كوموند باراغراف. دونك حتى هذه ممكن نستعملها. عندي هنا اسباسمون افون اي ابخي. دونك هنا غادي ندير 24 وابخي حتى هي 24 بوان. وبالنسبه للانترلين دونك ها هو ديجا عندي حتى هنا انترلين فيه الميزور 1.15 غادي نحولها 1.5. دونك انا شونجي حتى هنا 1.5 et je valide par OK. إذا الاسباسمون هو المسافة ما بين الفقرات والانترلين هو المسافة ما بين لي لين. لأن الفقرة فيها 3 لي لين إذا كبرت شوية لا ديستانس. ممكن نخدم بطريقة أخرى باش نجاوب على الانترلين. إذا في الجروب باراغراف كاينة هنا الجروب باراغراف هاد لو بوطون سميتو انترلين. دونك جا حدا ترام دو فون. دونك ها هما لي ميزور كاينين 1.5 1 2 يعني دوبل غادي ندوبلي غادي ندوبل لا ديستانس. دونك 1 ايتترا. اذا جاوبنا على هذا السؤال. ندوزو لسؤال اخر. نرجعوا للاسئله ديالنا. سؤال موجه للسيتيام باراغراف نفس الاسئله تقريبا. Police comic sans MS, la taille 20, le style gras, couleur rouge, et les couleurs de texte, alignement au centre. إذن على بركة الله نمشيو نجاوبوا على هذا السؤال. بعد ما سيليكسيونيت لو سيتيام باراغراف يعني لا ديونتولوجي لو سيفيزم غنمشي نشونجي لا بوليس. غنختار comic sans MS, la taille 20. On va cliquer sur le gras, et sur G, l'outil G, la couleur, la flèche d'IL A, on va le rouge, plus alignement centré, on va le paragraphe, on va cliquer là, centré. Donc, on a joué le su'al, le su'al akhar, c'est bien. السؤال التالي موجه ل8 باراغراف دائما في الاسئله ديال ميزون فورم. Alors, on طبق عليها police Arial Black, la taille 15, soulignement en double trait, alignement au centre, espacement avant de 72 points. على بركة الله نمشيو للوورد باش نجاوبوا على هاد الأسئلة. غادي نسيليكسيوني الويتيام باراغراف سي لا ديريكسيون. غادي نمشي لا ليست ديال بوليس غادي نختار اريال بلاك. بالنسبه لاطاي غنختار دونك ما يمكنليش نختار لان ما عنديش هاد لاطاي غنكتبها مانييلمون وغادي نفاليدي غنكتب 15 وغنفاليدي بار اونطري. بالنسبه للسولينيومون دوبل بحال اللي درنا قبيله لا فليش ديال اس ونختار دوبل تري et centré, aligné au centre, cliquez sur le bouton centré. L'espacement avant, غنمشي l'onglet disposition, عندي espacement في avant, غادي نختار اولا نكتبها مانيوالمون في avant, نكتب 72 ونفاليدي اونطري. لاحظتوا المسافه ديال l'espacement avant كبرات. إذا جاوبنا على سؤال ننتقلوا عاوتاني لشي سؤال آخر باش نجاوبوا عليه. السؤال التالي هو المرحلة الثالثة غيكون سؤال جديد. insérer la date du jour. C'est-à-dire on va insérer معنى كلمة insérer هي ajouter أضيف. نضيفوا la date ديال النهار أو la date ديال التاريخ ديال اليوم اوتوماتيكمون. وهاد la date غتبقى تجدد تلقائيا. يعني غيوقع على لا ميزاجور اوتوماتيك. فين غتكون هاد لا دات؟ غادي تكون على فان دو بروميي باراغراف يعني في الاخر ديال الفقره ديال طونجي لو. اذا على بركه الله غادي نجاوبوا على هاد السؤال. غادي نمشيو لميكروسوفت وورد.
إذا الفقرة الأولى هي طونجي غنكليكي في الآخر ديالها أبخي لا فيرغول. دونك لاحظوا معايا هو تحط كورسور هنا، نزيدو شي شوية. دونك غنمشي لونغلي انسيرسيون. هاد لونغلي انسيرسيون غادي تلقاو فيه لو جروب تكست. لو جروب تكست هو كاين جهة اليمين فيه دي بوطون. الوغ كاين ان بوطون كي ديزين دات اور، ها هو الشكل ديال التاريخ او كالندري وحداها اورلوج حداها الساعة. كنكليكي على هاد البوطون تعطيني هاد لابواط دو ديالوغ. ممكن تختاروا اي فورما بغيتو على حساب الفرنسيه غتلقاو على لونغ فرونسيز. دونك كاين هنا فرونسي. دونك كاين فورما جو في بروندر باغ اكزومبل لو تروازيام فورما مكتوبه فيه 6 افريل 2020 باغ اكزومبل. وبالنسبه ننتبه واحد لاكاز واش كوشي هنا لتحت فيها ميتراجور اوتوماتيكمون. هذه اللي غتخلي لا دات كتجدد تلقائيا. الا كان ديكوشي كوم سا خصني نكوشيها، يعني خصني اكتيفيها باش تبقى فيما نفتح هاد لو دوكيمون عطيني لا دات سيستم، يعني لا دات ديال ويندوز. غنكليكي سور اوكي. دونك لاحظوا معايا ها هي خرجت لا دات اوتوماتيكمون. اذا الا فتحت هاد لو دوكيمون في شي دات اخرى مثلا في غدا ولا بعد غدا ولا في اي دات انا كنت اي نهار غادي تجدد تلقائيا. اذا شوفوا سؤال اخر سي بيان. سؤال آخر المرحلة الرابعة انسيغي اون ايماج ا بارتير دو فيشي. انسيغي غادي نضيف واحد الصورة انطلاقا من واحد الفيشي مسجل عندنا في لورديناتور، يعني ا بارتير دو لورديناتور. هاد ليماج غتكون هي عبارة على اللوغو ديال المؤسسة، يعني الشعار ديالها، والبوزيسيون ديالها خصها دير اون هو ا غوش. إذا على بركة الله باش نانسيريو هاد ليماج نمشيو لميكروسوفت وورد. إذا أول حاجة اللي خصني نكون عارف لو شومان لومبلاسمون فين مسجلة ليماج، يعني الدوسي اللي كنت حطيت فيه هاد ليماج هادي. دونك أول شيء اللي غنمشي لونغلي انسيرسيون. في لو جروب إليستراسيون غادي تلقاو البروميي بوطون ا غوش ديالو هو ايماج. دونك كنكليكي على هاد البوطون اللي فيه الشكل ديالو بحال إكران ديال لورديناتور. دونك كنكليكي على هاد البوطون هذا كتعطيني لا فناتر ديال l'image pour insérer une image يعني parcourir. دونك غادي نمشي انا ليماج بالنسبه ليا حاطه في لو دوسيي ايماج. دونك ديجا عندي لو دوسيي ايماج ديجا اكتيفي، سينو غنكليكي عليه نوتر فوا. وهنا في هاد لا بارتي هادي لا بارتي غنقلب غنبحث على ليماج ديالي. دونك ليماج سميتها لوغو ان ام دي. دونك غنختار هاد ليماج من بعد كنكليكي سور انسيري. الوغ كتلاحظوا معايا ليماج هي ديجا انسيري. غادي نعاودها غادي نسوبريميها لا توش سوبر. الوغ كنمشيو لونغلي انسيرسيون كنكليكيو في لو جروب إليستراسيون كنكليكيو على ايماج. كنمشي لومبلاسمون فين كاينه ليماج اختاريت ايماج. من بعد غنختار لوغو ان ام دي. ليماج ديالي سميتها لوغو ان ام دي. غادي نصغر شويه لا لارجور ديال ليماج. دونك جو في utiliser هاد لي سيركل اللي كيكونوا في الكوان، سورتو هادو اللي كيكونوا لتحت او لا فوق على اليمين ولا تحت على اليسار، باردون على اليمين ولا في اي اتجاه بغيتو. غير المهم سيروا لي كوان احسن اللي في الكوان. كنحاول نصغر ليماج هكاك شي شويه، كنغليسي شي شويه فوالا. بقات ليا لا بوزيسيون. بالنسبه لا بوزيسيون عندي هنا لاحظوا معايا ان اونغلي كيخرج باغ ديفو. لونغلي فورما فيه ديجا لو بوطون بوزيسيون. لو بوزيسيون خصني نديرها في الفوق جهه اليسار. كنختار بوزيسيون. دونك عطاني بليزيور بوزيسيون افيك ابياج. دونك هنا البروميي ا غوش سميتو اون هو ا غوش. كنكليكي فيه كتلاحظوا ليماج جاتني في جهه اليسار. نعاودوا العمليه غادي نلغي العمليه. الوغ كنمشي لونغلي فورما. الا ما كانش ماكتيفي هاد الفورما خصني نكليكي فيه، سينون كليكي دو فوا على ليماج اللي انا انسيريت كيتاكتيفا باغ ديفو.
Alors, position, اختار الأولى à gauche سميتها en haut à gauche. Voilà, c'est bien. حنا حطينا l'image ديالنا في الجهة اليسار الفوق. إذا ندوزو سؤال آخر. سؤال آخر المرحلة الخامسة. Insérer une image en filigrane. كلمة فيليغران كتعني سي ان اغيير بلون يعني خلفية. في الوورد كنقصدو بها خلفية. كاين جوج أنواع د الخلفيات. الوغ كاين بزاف ماشي غير جوج مي حنا كنهضرو على الخلفيات اللي كيكونوا اللون ديالهم باهت يعني لا كولور ديال ليماج ما غتجينيش فونسي غتجيني كولور ترونسبارونت اولا كنقولها كولور استامبي. اذا تقدر ديرها على شكل ايماج اولا على شكل تكست. المهم اليوم غنشوفوا ايماج. اذا ليماج دو لوغو اون اغيير بلان والكولور ديالها غتكون استامبي يعني الصوره ديال اللوغو ديال القبيله غيجي في الخلفيه تحت من التكست ولكن اللون ديالو يعني اللون ديالو شفاف. اذا على بركه الله نجاوبوا على السؤال. نمشيو للميكرو. اذا بالنسبه للفيليغران كاينه في لونغلي ثالث لونغلي كرياسيون في الجروب اريير بلان دو لا باج في الجهه اليمين ديال الغوبون اريير بلان دو لا باج. دونك كاينه فيليغران بوطون فيليغران. بالنسبه للفيرسيون القدامين ديال الوورد 2010 او 2007 غادي تلقاو في لونغلي ميزون باج ماشي في كرياسيون. اذا فيليغران كنهبطوا مع هاد لا ليست في التحت كنلقاو فيليغران بيرسوناليزي كنكليكيو عليه. من بعد كنمشيو عندنا ثلاثه لي زوبسيون با دو فيليغران ايماج اون فيليغران تكست اون فيليغران. هذا غنكوشي لوبسيون الثانيه ايماج اون فيليغران غادي يخرج ليا واحد البوطون فيه سيليكسيون ليماج كنكليكي عليه. من بعد كنلقاو ثلاثه الاختيارات غنختارو ابارتيغ دان فيشي نفس لو شومان اللي عطيت قبيله سي لو دوسي ايماج. نختار لوغو ديالي كنكليكي سور انسيري. الوغ هنا كنخلي لوبسيون استامبي باش ما يجينيش اللون ديال الصوره مغلوق نخليها استامبي اي جو كليك سور اوكي. لاحظوا معايا الفيليغران ها هو ظهر ليا الخلفيه بانت ليا تحت من الكتابه. دونك في لاغيير بلان ليماج جات اون اغيير. الا رجعت فيليغران عاوتاني في كرياسيون فيليغران بيرسوناليزي الا حيدت هاد لوبسيون استامبي باغ اكزومبل ديكوشيتها وكليكيت سور اوكي تلاحظوا ليماج رجعت فونسي. يعني هذا هو الغرض من هذيك لا كولور استامبي. دونك سي ديكونسي تخلي ليماج في الخلفيه كوم سا الاحسن تخليها لا كولور ديالها استامبي. دونك نرجع فيليغران بيرسوناليزي غادي نكوشي لوبسيون استامبي et je valide par OK. Très bien. ندوزو سؤال آخر. سؤال المرحلة السادسة انسير ليترين. لا ليترين هي ديك الحرف الكبير اللي تيكون في البداية ديال الفقرة تنشوفوها بزاف في المجلات أولا في الجرائد. غيكون فيها بوزيسيون دون لو تكست يعني المكان ديالها داخل النص وغيكون ارتفاع ديالها دو لين تاخذ المسافه ديال جوج ديال السطور. اذا على بركه الله غادي نديرو هاد العمليه ديال ليترين. نمشيو دابا لميكروسوفت وورد. اذا غيكون لا ليترين غتطبق على الفقره اللي كتبدا بنيو ماكس ديف الترتيب ديالها 1 2 3 4 5 6 هي الفقره السادسه. اذا غادي نكليكي في البدايه ديال الفقره ماشي ضروري نسيليكسيوني غير نكليكي يعني نحط كورسور au début du paragraphe. غادي نمشي لونغلي انسيرسيون في لو جروب تكست جهه اليمين كاين جروب دو تكست. الوغ كاين هنا فوق من كلمه تكست غتلقاو
بوطون فيها ajouter une vitrine اللي كليكيتو فيها كاينه 4 ديال لي زوبسيون aucun dans le texte dans le texte يعني كتجي لا ليترين داخل النص dans la marge كتجينا في الهامش ايسر ولكن كتاخذ ثلاثه ديال لي لين انا ما بغيتش انا ثلاثه بغيت اي جوج دونك كنمشيو لوبسيون ديال اوبسيون دو ليترين وهنا كنختاروا لا بوزيسيون الثانيه هي دون لو تكست كتخرج لنا هاد لا زون فيها هوتور لين 3 كنرومبلاسيوها بار 2 كنكتبوا 2 وكنكليكيو على اوكي اذا كتلاحظوا معايا لا ليترين خرجت الا بغيت نلغيها كنرجع لنفس البوطون ديال ليترين كنختار اوكي اذا ها هي رجعت ليا رجع التكست كما كان في الاول اذا نعاودوا نابليكيوها من جديد نكليكيو على البوطون ليترين option de vitrine dans le texte la hauteur غادي ندير جوج ونفاليدي par اوكي اذا انتم لاحظتوا معايا لا ليترين خرجت ليا في السيزيام باراغراف اذا ندوزو المرحله الاخيره اللي بقات في السؤال نرجعوا للاسئله اخر سؤال نشوفوه السؤال الاخير ajouter les bordures de page les bordures de page يعني غادي encadrer la page ولكن هنا لو ستيل avec motif ما نكادريش بخط عادي غادي encadrer par un motif motif مقصود به هنا هي شكل مرسوم او يمكن تكون على شكل رسم او صوره او غالبا ماشي صوره بمعنى ما يكون على شكل قريب من الصور مثلا كاين الورد القلوب كاين نجمات اتسيتيرا واللارجور يعني السمك ديال لا بوردور هو 18 البوان على بركه الله نمشيو للوورد ونشوفوا كيفاش نديروا هاد البوردور افيك موتيف اذا باش نديروا البوردور اول شيء ما نحتاجش نسيليكسيوني حتى حاجه نمشي لونغلي كرياسيون بالنسبه اللي عنده الوورد قديم غيلقى لونغلي ميزون باج الجهه اليمين كاينه بوردور دو باج كنكليكي على البوطون كنختار لا ليست تحت الاخرانيه مكتوب فيها موتيف اوكان دونك ها هما لي موتيف اللي قصدت بهم صور عباره على صور اولا دي ديسان نختار شي واحد كما كان ناخذ هذا مثلا اولا نختار مثلا هذا واللارجور باغ اكزومبل جو في ميتر 20 دونك انا اللارجور اصلا عطاتني 18 ناخذ هذا الشكل هذا مثلا ندير 18 اي جو كليك سور اوكي كتلاحظوا معايا ها هو هي لاباج اونكادرات بهذا الموتيف هذا هذا كي تحتاج بزاف لي زاتيساسيون ولا لي ديبلوم ولا شي حاجه كومسا يمكن دار لها هذا الموتيف هذا نعاودوا العمليه نمشيو لونغلي كرياسيون بوردور دو باج نختاروا الموتيف ديالنا كاين بزاف هما كاين بزاف الاشكال ناخذ هذا اللي كيجي مع لي زاتيساسيون اولا لي زانفيتاسيون لارجور ديجا عندي 18 اي جو كليك سور اوكي دونك لاحظوا معايا لاباج اونكادرات بهذا الموتيف هذا سي بيان اذا كتلاحظوا معايا صايبنا هذا التمرين فيه بزاف ديال الادوات شفنا لا ميزون فورم يعني فورما دو بوليس فورما دو باراغراف شفنا البوردور ريترام شفنا عاوتاني لي روتري ليسباسمون شفنا l'insertion de la date automatique et la date du jour la lettrine شفنا comment insérer une image كيفاش نضيفوا شي صوره نتحكموا حتى في البوزيسيون ديالها وختمناها ب
la bordure de page avec motif. كنشكركم جزيل الشكر، كنتمنى تكونوا فهمتوا هذا الدرس هذا، ونحاولوا انكم تطبقوا هذا الدرس هذا في Microsoft Word pour bien maîtriser les documents administratifs. يعني انت يمكن تصايب بهم الملفات الوثائق الاداريه كانفيتاسيون كاتيستاسيون كدوموند etc. كنشكركم بزاف، والى اللقاء في حصه اخرى او في درس جديد.